مولاي كيفاش نديرو دروك؟ السلعة راهي خلصت. مولاي شنو يفهموا العربية؟ شنو يفهموا العربية؟ ما نقول لهم دوكا يفهموا. ثورة مي تفك السلعة امكارا نخدم. اش يصرى؟ انا نخدم بلا بصل بلا طوماطيش دايا كان. سعيد الحق. اسمحي لي مولاي، لا معنى اورا ايفوك. سعيد الحق. انا خدمت الفارينه وبدين. سعيد الحق. وزميرارة تاع فارينت وستافاري مانيس. ذا الصحة مولاي. انا خدمت غريفين. سعيد الحق. ابو رهان انت ماشي ثني. مولاي او سلحة المحاجب سلحة الكغاض. لا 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 سي حقا المؤمن شنويين هذا شنو الكغاض؟ نكيني سناغ المحاجب سال بصل ذا طوماطيش وقرايحات. الساقة فهمان يا مولاي هادو مرقوها فضحوا حتى القبيلية فهموها. أنا نقول نعلنوا عليهم الحرب. هيا برك أنا فارسي الحم والديك. ما يبارككش فارس، عنده حق. أو حبوا ياكلونا هذا ولا ما كان لا بحاجب لا بغري ري والله. ايه بزاف الحرب والله ما سيطاو déjà ما كان لا سيطاو لا والو، سيطاونينا بزاف عاد العباد هذو. قلنا الحرب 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 يا مولاي وراني معاك وانا ندرعك كيفاش راسنا حيده.